أسباب آلام أسفل الظهر. آلام الظهر هي السبب الأول لمراجعة عيادة العظام، حيث يعاني ما يصل إلى 85% من البالغين من آلام أسفل الظهر في وقت ما من حياتهم. الشيء الجيد أنه بالنسبة ل 90% من المرضى الذين يعانون من آلام أسفل الظهر يكون الألم عندهم حادًا، يعني أنه قصير الأمد ويختفي في غضون أيام أو أسابيع قليلة. ومع ذلك هناك حالات من آلام أسفل الظهر تستغرق وقتًا أطول لتحسنها، وبعضها يحتاج إلى بحث عن سبب محتمل غير إجهاد العضلات والتهابات المفاصل. قد تتراوح الأعراض من الألم العضلي إلى الألم الشديد أو الطاعن، أو التشنج وتحدد مجال الحركة، أو حتى عدم القدرة على الوقوف بشكل مستقيم. الظهر عبارة عن بنية معقدة من العظام والعضلات والأنسجة الأخرى التي تشكل الجزء الخلفي من جذع الجسم من الرقبة إلى الحوض. في المركز يوجد العمود الفقري، والذي لا يدعم وزن الجزء العلوي من الجسم فحسب، بل يحتوي الحبل الشوكي ويحميه. يوجد حوالي 33 عظمة هي الفقرات، ترتصف فوق بعضها البعض لتشكل العمود الفقري. 5 فقرات قطنية مرقمة من L1 إلى L5 تمثل منطقة أسفل الظهر. العجز هو عظم مثلثي كبير يقع في قاعدة العمود الفقري بين عظمي الحرقفة، ويتألف من 5 فقرات ملتحمة. تحتوي كل فقرة على ثقب دائري يشكل ما باقي الثقوب القناة الفقرية التي تحيط بالحبل الشوكي. تخرج أعصاب صغيرة تسمى جذور الأعصاب من الحبل الشوكي عبر مسافات بين الفقرات. تمتد جذور الأعصاب التي تعصب أسفل الظهر والطرفين السفليين عدة بوصات أسفل العمود الفقري قبل أن تخرج منه. تدعى هذه الحزمة الكبيرة من جذور الأعصاب باسم ذيل الفرس. يتم الحفاظ على المسافات بين الفقرات بواسطة غضاريف تسمى الأقراص بين الفقرية، تعطي العمود الفقري مرونته وتعمل كممتص للصدمات أثناء تحرك الجسم. تدعى العضلات والأوتار والأربطة معا بالأنسجة الرخوة للظهر، تدعم هذه الأنسجة الظهر وتساعد في ثباته. يتكون المفصل العجزي الحرقفي من السطوح المفصلية للعجز والحرقفة. عوامل الخطر المرتبطة بآلام الظهر تشمل التدخين، العمر، الجنس الأنثوي، البدانة، العمل البدني المجهد، العمل الذي يتطلب جلوسا مديدا، العمل الشاق نفسيا، والاضطرابات النفسية مثل القلق والاكتئاب. الأسباب: الغالبية العظمى من المرضى الذين يراجعون العيادة يعانون من آلام أسفل الظهر غير نوعية، مما يعني أن المريض يعاني من آلام الظهر مع عدم وجود حالة مرضية محددة يمكن تشخيصها بشكل مؤكد. قد يعاني العديد من هؤلاء المرضى من آلام هيكلية كتمطط الأربطة أو تشنج العضلات أو إجهاد الأوتار. تعالج هذه الشكوى بالأدوية والراحة والعلاج الطبيعي، ويتحسن معظم المرضى في غضون أسابيع قليلة. أقل من 1% من المرضى الذين يعانون من آلام الظهر سيكون لديهم مسببات جدية بما في ذلك متلازمة ذيل الفرس. هناك العديد من أسباب انضغاط ذيل الفرس، وأكثرها شيوعا هو فتق النواة اللبية، ويدعى أيضا انزلاق القرص الفقري. تحدث متلازمة ذيل الفرس أيضا بسبب التهاب الفقار اللاصق، والردود، والعدوى الجرثومية، والورم الخبيث أو الحميد، كما يمكن أن تسبب النقاء الورمية من أي سرطان أولي انضغاط الحبل الشوكي. يعد التشخيص المبكر أمرا بالغ الأهمية ويتم سريريا من خلال الأعراض المميزة كالتنميل في منطقة السرج بالتزامن مع آلام الظهر والطرف السفلي الحادة، واضطراب وظيفة المثانة الذي يؤدي إلى سلس البول، وتغيرات حسية أحادية أو ثنائية في الطرفين السفليين، وضعف حركي أحادي أو ثنائي في الطرفين السفليين، اضطراب وظيفة الأمعاء، ونادرا اضطراب الوظيفة الجنسية كضعف الانتصاب عند الرجال. يتم إجراء التصوير بالرنين المغناطيسي بشكل عاجل لتأكيد التشخيص. العلاج هو تخفيف الضغط جراحيا بسرعة في غضون 48 ساعة، والأفضل إجراؤه في غضون 24 ساعة. الأورام: أورام العمود الفقري القطني ليست سببا شائعا لآلام الظهر، ومع ذلك عند الأشخاص الذين لديهم قصة سابقة لإصابة بالسرطان، على سبيل المثال سرطان الثدي أو البروستات أو الرئة أو الغدة الدرقية أو الكلى، أو الذين يعانون من فقدان الوزن أو فقدان الشهية إلى جانب آلام الظهر، يجب الأخذ بالحسبان الإصابة بالسرطان كسبب لآلام الظهر. الألم هو العرض الأكثر شيوعا. يمكن أن يكون الألم الليلي دليلا على الإصابة بورم في العمود الفقري. يسبب الورم الحميد الذي يسمى الورم العظمي العظماني، والذي غالبا ما يصيب الشباب، ألما يميل إلى الاستجابة بشكل جيد للإسبرين. الورم النقوي العديد هو ورم خبيث يحدث عند كبار السن. ما يقارب 60% من المرضى المصابين بالورم النقوي العديد لديهم آفات هيكلية حالة موجودة عند وضع التشخيص، ويمكن أن يسبب ألما في أجزاء متعددة من العمود الفقري. عند المرضى الذين لديهم قصة ورم، يصير الألم المفاجئ والشديد الشك بحدوث الكسر المرضي.
قد يعاني المرضى أيضا من أعراض عصبية بسبب انضغاط الحبل الشوكي أو عدم ثبات العمود الفقري. الخراج فوق الجافية. يعتبر الخراج فوق الجافية سببا نادرا ولكنه خطير لآلام الظهر. غالبا ما تكون الأعراض الأولية كالحمى والشعور بالضيق غير نوعية، ومع مرور الوقت قد يتبع آلام الظهر الموضعية آلاما جذرية، وقد تترك دون علاج وتسبب عجزا عصبيا. تشمل عوامل الخطر الحقن أو وضع قسطرة فوق الجافية، تعاطي المخدرات بالحقن، عدوى العظام أو الأنسجة الرخوة المجاورة أو تجرثم الدم. كما أن المرضى الذين يعانون من نقص المناعة أكثر عرضة لخطر الإصابة. العلاج يكون بالصادات الحيوية بشكل عاجل، والعلاج الجراحي لأولئك الذين يعانون من أعراض عصبية. التهاب القرص الفقري وذات العظم والنقي بالفقرات. يمكن أن تسبب كل من عدوى الأقراص بين الفقرات وعدوى الفقرات ألما شديدا. تحدث ذات العظم والنقي الحادة عادة مع ظهور تدريجي للأعراض على مدار عدة أيام. يعاني معظم المرضى من آلام في الظهر، ولكن قد لا توجد حمى أو غيرها من الأعراض الجهازية. تزداد احتمالات الإصابة بذات العظم والنقي الفقري بشكل عام مع تقدم العمر، وعند الرجال أكثر من النساء. تشمل عوامل الخطر تجرثم الدم، غسيل الكلى، نقص المناعة، وتعاطي المخدرات بالحقن. يحسن العلاج الفوري بالصادات الحيوية الإنذار. أقل من 10% من مراجعي العيادة العظمية بشكوى ألم أسفل الظهر لديهم أسباب أقل خطورة، ومنها الكسر الانضغاطي بالعمود الفقري. المرضى الذين يعانون من كسور انضغاطية في العمود الفقري يعانون من تشنجات، وفي كثير من الأحيان مستويات عالية من الألم. قد لا يكون هناك قصة رد سابق، وفي هذه الحالة تدل الكسور الانضغاطية على احتمال وجود ترقق عظمي، وهو مرض عظمي يتميز بفقدان تدريجي لكثافة العظام وقوتها، مما يجعل العظام هشة وأكثر عرضة للكسر. تشمل عوامل خطر الإصابة بالترقق العظمي التقدم في السن واستخدام الكورتيزون الفموي المزمن. يتم التشخيص بالأشعة السينية البسيطة الجانبية، بينما يحتاج تحديد شدة الكسر إلى إجراء تصوير بالرنين المغناطيسي أو الطبق المحوري. العلاج عادة مراقبة وتسكين الألم، بينما يستطاب تصنيع الفقرة أو الكايفوبلاستي عند المرضى الذين يعانون من أعراض معندة وفشل علاج غير جراحي لمدة 4 إلى 6 أسابيع. كما أن هناك حاجة إلى تقييم وعلاج الترقق العظمي عند حدوث هذه الإصابات. اعتلال الجذور العصبية. قد تحدث أذية للجذر العصبي الفقري بسبب التغيرات التنكسية في الفقرات أو فتق القرص الفقري وأسباب أخرى. تختلف الأعراض السريرية لاعتلال الجذور القطنية العجوزية وفقا لمستوى الجذر أو الجذور المتأذية. أكثر من 90% من اعتلال الجذور تحدث في الجذرين القطني الخامس L5 والعجوزي الأول S1. يصاب المرضى بألم وخلل حسي أو ضعف حركي أو تغيرات بالمنعكسات تتوافق مع الجذر المصاب. يتحسن العديد من المرضى الذين يعانون من أعراض اعتلال الجذور القطنية العجوزية الحاد تدريجيا بالعلاج المحافظ. عرق النساء، وهو مصطلح غير نوعي يستخدم لوصف مجموعة متنوعة من أعراض الطرف السفلي أو الظهر. يشير عرق النساء عادة إلى الألم الحاد أو الحارق ينتشر من الأرداف على طول مسار العصب الوركي على الجانب الخلفي أو الخارجي للطرف السفلي وعادة إلى القدم والكاحل. تعزى معظم حالات عرق النساء إلى اعتلال الجذور في المستوى L5 وS1. فتق القرص القطني. يعد فتق القرص الفقري القطني سببا شائعا جدا لآلام أسفل الظهر وآلام الطرف السفلي أحادية الجانب، والمعروفة باسم اعتلال الجذور العصبية والتي تحدثت عنها للتو. في القرص المنفتق هناك خلل في الطبقة الليفية الواقية حول القرص الفقري، وقد تندفع أنسجة القرص الداخلية الرخوة عبر هذا الخلل. قد يضغط الفتق على جذور الأعصاب، مما يؤدي إلى ظهور أعراض مثل الألم أو الوخز أو التنميل أو الضعف في المنطقة التي تتعصب بهذه الأعصاب. في حالات نادرة يمكن أن يؤدي الفتق الكبير إلى متلازمة ذيل الفرس التي تتطلب تشخيصا وعلاجا طارئا. يتم التشخيص سريريا ويتم تأكيده بالتصوير بالرنين المغناطيسي للعمود الفقري القطني. علاج الآلام الجذرية غير جراحي في البداية بالأدوية عن طريق الفم والعلاج الطبيعي. يستطب استئصال القرص الجراحي فقط في حالات الألم الشديد أو العجز الحركي الذي فشل في الاستجابة للعلاج غير الجراحي. على النقيض من ذلك، فإن علاج متلازمة ذيل الفرس هو الاستئصال الطارئ في غضون 48 ساعة. التنكس العظمي. قد تكون آلام أسفل الظهر بسبب التهاب مفاصل العمود الفقري التنكسي. يحدث التنكس بشكل شائع عند المرضى الذين تزيد أعمارهم عن 40 عاما، وعادة ما يتفاقم الألم بالحركة ويتحسن بالراحة.
قد يشكو المرضى أيضا من آلام في الورك، إما بسبب تنكس مفصل الورك أو كألم محول من العمود الفقري. يمكن أن يؤدي التنكس إلى تضيق العمود الفقري. تضيق العمود الفقري القطني. تضيق العمود الفقري القطني هو حالة تنكسية في العمود الفقري تتميز بضيق القناة الشوكية القطنية. يعد داء الفقار وهو التهاب المفاصل التنكسي الذي يصيب العمود الفقري والانزلاق الفقري، وسماكة الرباط الأصفر أكثر أسباب التضيق شيوعًا، وعادة ما يصيب المرضى الذين تزيد أعمارهم عن 60 عامًا. يعد الألم الذي يتحرك بالمشي والحركة والمتوضع في ربلة الساق والطرف السفلي البعيد ويتلاشى بالجلوس أو الانحناء إلى الأمام، أي العرج الكاذب أو العرج العصبي، سمة مميزة لتضيق العمود الفقري القطني. يمكن أن تشمل الأعراض الأخرى لتضيق العمود القطني آلام الظهر والخلل الحسي والضعف العضلي في الطرفين السفليين. يتم التشخيص بالتصوير بالرنين المغناطيسي للعمود الفقري القطني، ويعالج بشكل محافظ باستخدام مضادات الالتهاب اللاسيرويدية والعلاج الطبيعي. تستطب الجراحة في حالات الألم المعيقي المترقي الذي لم يتحسن بالعلاج المحافظ مع أو بدون العجز العصبي المترقي. الانزلاق الفقري هي حالة تتميز بخلع جزء لجسم فقرة أمام جسم الفقرة التي تقع تحتها مباشرة، وفي بعض الأحيان يحدث ضغط على جذور الأعصاب. غالبا ما يحدث الانزلاق إما بسبب تنكسي أو بسبب انحلال الفقار. يحدث الانزلاق في أغلب الحالات في المنطقة القطنية أسفل الظهر، ولكن يمكن أن يحدث في أي مكان على طول العمود الفقري. يتم التشخيص بالأشعة السينية البسيطة الجانبية، كما يمكن تحديد درجة عدم الثبات بالصور الشعاعية القطنية الجانبية مع فرط ثني وفرط بسط الظهر. التصوير بالرنين المغناطيسي يفيد في تقييم تضيق القناة الفقرية أو تضيق الفتحة بين الفقرات. يمكن علاج معظم المرضى بشكل غير جراحي، وتستطب الجراحة في حالات الألم المعيقي المترقي الذي لم يتحسن بالعلاج المحافظ أو العجز العصبي المترقي. التهاب الفقار اللاصق. التهاب الفقار اللاصق هو اعتلال مفصلي مناعي ذاتي مزمن يتميز بتشكل جسور عظمية بين الفقرات والتهاب المفصل العجوزي الحرقفي، أشيع عند الرجال الذين تقل أعمارهم عن 40 عامًا. يشكو جميع المرضى تقريبا من آلام في الظهر، والتي غالبا ما تكون لها صفات التهابية، أي مع يبوسة صباحية، التحسن مع الحركة، والألم في الراحة. يتم التشخيص بوجود مستضدات HLA-B27 في الدم ووجود التهاب المفصل العجوزي الحرقفي ثنائي الجانب. العلاج بالمراقبة وتناول مضادات الالتهاب اللاسيرويدية والعلاج الطبيعي للأعراض الخفيفة. وتستطب الجراحة في حال حدوث كسور غير ثابتة في العمود الفقري والتشوه المترقي ووجود أعراض عصبية. ألم الظهر قرص المنشأ. يعد ألم الظهر قرص المنشأ سببا شائعا لآلام أسفل الظهر دون ظهور أعراض جذرية. ينتج الألم عن تنكس القرص الفقري. تنكس القرص يعني أن لديك قرصا متأزيا يسبب الألم، وبمرور الوقت تصبح الأقراص رقيقة ومسطحة بسبب التنكس، مما يجعلها أقل قدرة على توسيد الفقرات وأكثر عرضة للتمزق. يتم التشخيص بالقصة المرضية والفحص السريري والتصوير بالرنين المغناطيسي، ويكون العلاج بمضادات الالتهاب اللاسيرويدية والعلاج الطبيعي وتعديل نمط الحياة. اعتلال المفصل العجوزي الحرقفي. اعتلال المفصل العجوزي الحرقفي هو حالة تنكسية في المفصل العجوزي الحرقفي مما يؤدي إلى آلام أسفل الظهر. يتم التشخيص سريريا مع وجود ألم تماما فوق المفصل العجوزي الحرقفي والذي يزداد سوءا مع سني الورك وتبعيده ودورانه الخارجي. عادة ما يكون العلاج محافظا بتسكين الألم والعلاج الطبيعي وحقن الكورتيزون. وتستطب الجراحة عند المرضى الذين يعانون من أعراض شديدة ولم يتحسن ألمهم بالعلاج المحافظ. متلازمة بورتولوتي. تتميز متلازمة بورتولوتي بالتضخم الشاذ للناتئ المستعرض للفقرة القطنية الخامسة L5، والذي قد ينفصل أو قد يندمج مع العجز أو الحرقفة. لا يشكو المرضى المصابون بمتلازمة بورتولوتي غالبا من أي أعراض، ومع ذلك بالنسبة للمرضى الذين لديهم أعراض فإنهم عادة ما يعانون من آلام أسفل الظهر. يمكن تشخيص المتلازمة بناء على القصة المرضية والفحص السريري والأشعة السينية البسيطة. على الرغم من أن العلاج هو علاج محافظ، فقد يكون التدخل الجراحي ضروريا لبعض المرضى. متلازمة العضلة الكمثرية. متلازمة العضلة الكمثرية هي حالة غير شائعة تتميز بأعراض عرق النساء بسبب انضغاط العصب الوركي خارج الحوض بالقرب من العضلة الكمثرية، وهي عضلة رفيعة تقع في الأرداف. يتم التشخيص سريريا بأعراض مشابهة لأعراض عرق النساء،
ألم في الأرداف ينتشر إلى الأسفل على الجزء الخلفي من الطرف السفلي، وتزداد الأعراض سوءا مع الانثناء والتقريب والدوران الداخلي للورك. العلاج بالراحة ومضادات الالتهاب اللاستيروئيدية والعلاج الطبيعي الذي يركز على تمطيط العضلة الكمثرية والعضلات المديرة الخارجية للورك. الجنف وفرط الحدب. يمكن أن تترافق آلام الظهر مع الجنف والحدب المفرط. الحمل. تعد آلام الظهر أثناء الحمل شكوى شائعة بسبب زيادة الوزن وتغير مركز ثقل الجسم والضغط العاطفي والتغيرات الهرمونية التي تسبب رخاوة رباطية في الجسم، والتي يمكن أن تضع ضغطا إضافيا على مفاصل أسفل الظهر والحوض، مما قد يؤدي إلى ظهور الألم. الأسباب خارج العمود الفقري. قد يكون الألم في المنطقة القطنية ناجما عن أمراض مهمة لا علاقة لها بالظهر. يحدث الألم المحول عندما تسبب مشكلة في مكان ما في الجسم ألما في مكان آخر. من الأمثلة عن الأسباب خارج العمود الفقري: التهاب البنكرياس، حصيات الكلية، التهاب الحويضة والكلية، دم الأبهر البطني، الحمل خارج الرحم، الانتباز البطاني الرحمي، أو كيسات المبيض. وعادة ما يعاني المرضى من أعراض أخرى مصاحبة. الشدة النفسية. الاضطرابات النفسية كالاكتئاب أو اضطراب توهم المرض قد تساهم في زيادة شدة أعراض آلام أسفل الظهر، أو قد تكون سببا لآلام الظهر بدون سبب عضوي واضح. سأناقش تقييم وعلاج آلام أسفل الظهر عند البالغين لاحقا في فيديو جديد.